دونك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم الإخوان في الفيديو جديد إن شاء الله. في هذا الفيديو غادي نطرقوا الكونتور دي كونتور، ولكن في هذا لوكا غادي نهضروا على الباسكول دي. في الفيديوهات السابقة كنا هضرنا على الكونتور والدي كونتور بالباسكول جي كا، دابا غادي نهضروا على الباسكول دي. واخا بزاف ما كيتعطاش بزاف، مي هادشي لا يعني انه ما تعرفوش وما نشرحوش، حيت علاش؟ حيت الا مشينا ليكزارسيس اللي غادي نديرو من بعد ان شاء الله، من بعد ملي غادي نشرح الكونتور ودي كونتور، كاين واحد لونسي ديال هاد الكون. داكشي علاش مزيان نعرفو اي حاجه، مزيان نعرفوها. فوالا دونك وعلاش بزاف ما كيتعطاش؟ حيت الداخل ديالو كاين الباسكول جي كا، كاين الباسكول جي كا. دونك لو طون ديال ريبونس، الا شفنا طون دو ريبونس، طون دو ريبونس ديال دي فهو كبر بزاف من طون دو ريبونس ديال جي كا. دونك جي كا فهو تري فيت، ولا لا فريكونس ديالو ولا لو طون دو ريبونس ديالو صغير بزاف. دونك لا فريكونس ديال هذا كبر من لا فريكونس ديال لا باسكول دي. داكشي علاش ما كيتستعملش، قليل فاش كنستعملو لو باسكول دي في الكونتور. علاش؟ حيت على حسب لا فريكونس ديالو اي لو طون دو ريبونس ديالو كبير باغابور لو باسكول جي كا. فوالا علاش؟ حيت الداخل ديالو كاين لا باسكول جي كا. فوالا دونك فين كنلقاو بالضبط دي؟ كنلقاو بزاف دي في الروجيستر، داكشي اللي كيتعلق بالروجيستر، لا ميموريزاسيون بزاف مزيان. دونك فوالا ها علاش. دونك هادشي لا يعني اننا ما غاديش نديرو، الا انني غادي نقتصر فقط ولكن غادي نخدم فقط على اسينكرون، حيت هو بزاف اللي كيتعطى، هو اللي فيه شي شويه ديال الحركه مزيان. دونك ندخلو مباشره. دونك لا باسكول دي هذا هو لا باسكول دي، راه ديجا شفتو كيكون عنده واحد لونطري اللي هي دي، عنده لونطري ديال لوغلوج، عنده عاوتاني لونطري ديال الريزيت ولونطري ديال السيت ما كنستعملوش، قليل كنستعملو، داكشي ما كنديرهاش. وعنده جوج ديال لي سورتي توجور، عندك كيو اي كيو بار. دونك هذا هو لا باسكول دي. دونك عنده ان سول اونطري ديال لا فالور ديال عنده، هو كيدخل فقط ان سول اونطري. باغابور جي كا عندنا فيه جوج ديال لي زونطري من غير لي دوطخ زونطري بحال لوغلوج، وهذا عنده لونطري ديال جي وعنده لونطري ديال كا. باغابور لا باسكول دي عندنا ان سول اونطري اللي هي لا لونطري ديال دي. فوالا هادشي اللي كاين. دونك السؤال qui se pose maintenant, comment on peut réaliser un contour ou un décontour à l'aide de la bascule D et asynchrone. Soit la bascule il est fonction dans le front montant, l'horloge de le front montant, ou bien le front descendant de l'horloge de notre signal d'horloge. Voilà. Donc, la manière, elle est très simple. La manière, elle est très simple. Donc, mais comment? Voilà. اول حاجه شنو عندنا باش نرياليزيو انا واحد الكونتور ولا واحد دي كونتور؟ اشنو كندير؟ توجور هاد لا غولاسيون، هادي تري امبورطون باش دير نتايا كونتور ولا دي كونتور. الي اسينكرون بالضبط، اسينكرون بلا باسكول دي خاصك تغولي. اش كيفاش؟ انني ها هو لا باسكول دي عنده اونطري دي، عندي كيو وعندي كيو بار. اش غادي ندير؟ كيو بار خاصني نغولي لو كيو بار افيك دي. هذا هي لا ميثود. كنربط الكيو بار مع دي، اي ان دي كتغوسوا كوا ليتا بريسيدون ديال لو كيو بار تي موانزا. فوالا هادشي اللي كاين. دونك باش نرياليزي انا نامبورط كيل كونتور ولا دي كونتور، اسمع كونتور ولا دي كونتور هنا بالضبط اسينكرون بلا باسكول دي، هذا هو لا كونديسيون او لا كونديسيون اللي هي مهمه، ان كيو ان دي غادي تغوصوا لو كيو، ان كيو دي ملي كتجيب لا فالور ديالها كتجيبها من كيو بار. هادشي اللي كاين في لامبورت. الا عندي 20 باسكول كلشي كيو مع كيو بار، كيو مع كيو بار، كيو مع كيو بار، كيو مع كيو بار. هادشي اللي كاين. فوالا دونك دابا غيكون عندنا مشكل. فاش غيكون عندنا مشكل؟ حيت عندنا جوج ديال لي زونطري اللي هما مهمين، عندي دي وعندي اش. دابا عندي المشكل في لوغلوج، منين غادي يجيب السينيال دوغلوج، منين غادي يجيب السينيال دوغلوج السينيال ديالو؟ واش بما ان حيت قلنا اسينكرون، ملي كنهضروا على اسينكرون دو توت لي باسكول ما عندهمش لا ميم سينيال. شنو قلت؟ اسينكرون ما عندهمش لا ميم سينيال دوغلوج. دونك واحد غيجيبو من واحد لا باسكول اكسيتيرا، ولا منين غيجيبو. فوالا دونك لا سوليسيون شنو هي بحال داكشي. شوف شفتي بحال لا باسكول جي كا، بحال لا باسكول دي، بحال لا باسكول دي. فاش من كا؟ اش من كا؟
في لو كا ديال السينيال دوغلوج سي لا ميم الا كنا كنهضروا على لا باسكول دي اسانكرون فرومونطون لو كونتور الا بغينا الكونتور اش هاد اش فاش غادي تغوصوا كي اي موان زال لو بار كيو بار ديال ليطاب بريسيدون ديال الباسكول بريسيدون ديال اللي قبل منه اي لا ميم شوز سي لا ميم il reste constant. هادو ديجا تعرفتوا كيفاش غادي تلقاوهم توجور كما قلت لكم غادي تمشيو للدي كونتور الا كنتي كتهضر على الفرومونطون دونك لو ترونكيل كيتلاقى مع الترونكيل ني با ترونكيل كيتلاقى مع ني با ترونكيل ابخي غادي تستنتج هذا فوالا غادي تستنتج لو كونتور هادشي اللي كاين فوالا. دونك بلا ما نطول عليكم غادي نحاولوا في هذا الفيديو ان شاء الله نتريتيو بالفرومونطون نديرو كونتور ابخي في الفيديو الجاي غنديرو دي كونتور بالفرون ديسوندون دونك نديرو واحد والاخرين بالله انا ما محتاج نديرهم نتوما غادي ديرهم دابا راه وليتو صافي راه درنا بزاف ديال التمارين وليتو كابابل دو رياليزي ان دي كونتور بالفرومونطون اي كونتور بالفرون ديسوندون على داكشي علاش بغيت فقط ندير كونتور دي كونتور باش ندير هذا هنايا والاخر نديرو تما فوالا هادشي اللي غادي ندير فوالا. دونك القواعد شنو هما هاد فوالا عندك واحد عندك هاد جوج فقط شوف اشنو هو اللي مطلوب منك واحد لو كونتور دير كونتور بالباسكول دي فرومونطون اسانكرون فرومونطون اشنو غادي دير كتفيريفي هذا كتربطو وكتجي الكونتور ا فرومونطون كتلغولي لوغلوج حيت هذا هو اللي مشكل عندنا جوج ديال لي زونطري عندنا دي و اش باغابوغ جي كا عندنا جي و كا كنعطيهم واحد و السينيال دوغلوج هذا هو فوالا هادشي اللي كاين مزيان. ولكن avant de commencer il faut savoir maintenant le table de vérité ديال الباسكول دي هادشي ما درتوش لا درتو في الفيديوهات السابقه لا في الاولين راه ديجا درتو لا باسكول دي نجي غادي ندير لا باسكول دي راه ساهل لا باسكول دي راه ساهل سامبل دي كيو شنو هو دي كيو داكشي اللي كيكون في دي كيخرج في كيو صافي لا باسكول دي سامبل لا طابل دو داكشي اللي كيكون في دي كيخرج في كيو فقط كان هنايا واحد غيخرج هنايا كان هنايا زيرو غيخرج هنايا زيرو صافي هادشي اللي كاين لا باسكول دي ساهل داكشي اللي كاين في دي هو اللي كيخرج في كيو صافي. دونك شفنا بلي الامور راه واضحه مزيان. دونك نبداو دابا نديرو واحد الكونتور نديرو ها كونتور اللي هو سامبل غادي نديرو كونتور اللي هو سامبل نديرو كونتور اسانكرون بالباسكول دي في الفرومونطون لا فقط ندير هكا فرومونطون موديلو نديرو فقط موديل 8 دونك يحسب ليا من 0 حتى ل 7 فقط هادشي اللي بغيت نديرو شي حاجه سامبل ابخي نتوما غادي ديروا اللي بغيتو في التمرين اللي غادي يجي من بعد راه فيه حتى 12 موديل 12 موديل 16 داكشي سهل فوالا. دونك لا مين برانسيب اللي درنا في الجيكا وطبقنا في دوطخ اكزومبل لا مين برانسيب اللي غيكون في دي زيكزومبل اللي هما سامبل هما اللي غطبقوا في دي زيكزومبل اللي هما كبار موديل 12 موديل 16 17 20 100 60 اكسيتيرا فوالا. دونك نبداو على بركه الله. دونك شنو قلنا توجور غادي ناخذوا هذا الرقم اللي كاين هنا 8 كنقصوا منه 1 دونك يقال 7 دونك كنشوفوا 7 il que dire sur combien de bits donc 3 ديال لي بيت donc je suis besoin de quoi de 3 ديال لي باسكول دي فوالا هادشي اللي غادي ندير دابا. دونك ها واحد باش يبقى ليا ان اسباس وي لا صافي باش يبقى ليا ان اسباس على حسب لو كرونوغرام ديالنا مزيان. دونك دي اش ابخي ريزيت كيو مع كيو بار دي اش درت هنايا اش على حسب حيت انا خدام في الفرومونطون فوالا ريزيت اند كيو بار لا ميم شوز دي اش ار كيو مع كيو بار هادشي اللي كاين. دونك لو بروميير ايتاب شنو هي لو بروميير ايتاب شنو قلت لكم لو بروميير ايتاب دونك نمشيو هنا باش ما يخرجش لينا شي
Voilà. Donc, la première étape هي هذه. تاخذها في الكونتور دي كونتور اسانكرون فين هي؟ ها هي اسانكرون دير لي هذه. دونك دي لونطري ديال دي ملي غادي يجيبو غيجيبو من لو بار. ها كيبار ديال لا ميم باسكول لا ميم باسكول. ها لا ميم باسكول. شتي لا ميم باسكول. دونك غولي دابا كيو مع دي وجايبه السيلان دورلوج من كيبار. سا ميم فوالا. دونك نمسح هنا باش يكون داكشي. فوالا. فوالا. فوالا مزيان. ابخي اشنو غادي ندير؟ بقى ليا السينيال دورلوج. لو بروميير توجور انا اللي كنعطي. لو بروميير باسكول انا اللي كنعطي السينيال دورلوج. مزيان. دونك توجور هذا هو كي 0 كي 1 ابخي كي 2. فوالا هادشي اللي كاين. دونك لو بروميير انا اللي كنعطيه السينيال دورلوج. لو دوزيام شنو قلت لها؟ شنو بغيت انا الكونتور موديل 8. دونك فرومونطون هو هذا. دونك خاصني ندير هاد لا غولاسيون. دونك هذا ملي غيجيب السينيال دورلوج غيجيبو من كيبار ديال لو باسكول بريسيدونت. هذا هو الباسكول واحد. دونك نجي هنا نقول لها سيدي اش واحد غادي غوسوا كيو بار ديال واحد ناقص واحد هو ديال زيرو. هاي هادشي اللي غادي ندير. ها كيو واحد غيجيبو من كيو زيرو. هذا هو كيو زيرو بار. ها شتي لا ميم شوز حتى هذا. فوالا مزيان. كنتمنى بلي الامور راه واضحه دابا. دابا لحد الان راه ساليتو ما يتعلق باللوجيغرام. اللوجيغرام ديالكم نصايب. هذا هو اللوجيغرام اللي غيحسب لك من 0 حتى ل 7. فوالا. دونك اش غادي ندير دابا؟ غادي نتخصي لو كرونوغرام. الكرونوغرام هو مهم بزاف. نديرو لو كرونوغرام. فوالا غادي نتخصي الكرونوغرام. دونك توجور اش كنتخصيو السينيال دورلوج ديالنا. فوالا توجور كنتخصيو السينيال دورلوج. ها هو السينيال دورلوج. ها هو اش. ابخي première sortie, deuxième sortie ديال الباسكول, deuxième et troisième sortie ديال le troisième. Donc le troisième bascule. Donc Q0, Q1 et après Q2. Voilà. Donc je trace d'abord signal d'horloge. دونك 1 2 3 4 5 6 7 8. فوالا. دونك نحاولو نزيدو وحدة أخرى. ها هي 9. فوالا مزيان. أنا علاش خدام في الفرومونطون. ها هي فرومونطون. دونك سينيال دورلوج غادي انسيستي على الفرومونطون. لو بروميير أنا عطيتو الفرومونطون. فوالا أنا عطيتو الفرومونطون. دونك هذا غادي تفونكسيونا في الفرومونطون. فوالا مزيان. سي بيان مزيان. ولكن افون دو كومونسي توجور كما قلت لكم افون ما تكومونسيو باش ديروا اشنو باش ديروا الكونتور دي كونتور خاصكم توجور ميزا زيرو. توجور ميزا زيرو. toujours mise à zéro. C'est très important. Donc اش غادي بما ان هذا فاش فونكسيون في واحد نحط هنايا واحد درت ميزا زيرو. دابا حط لي هنايا الزيرو توجور. ها هو زيرو ومن بعد غادي نردو زيرو باش ما يتفونكسيوناش ليا عاوتاني. فوالا هادشي اللي كاين. دونك دابا مزيان. دونك باش نعمر هذا غادي نرجع لهاد لا غولاسيون. علاش؟ حيت قلت لكم اشنو اللي كيخرج في كيو ديال نابورت كيل شنو ديال نابورت كيل باسكول. اشنو كيخرج فيها؟ يخرج فيها دي. وفي هاد لوكا شنو هي ديال نابورت كيل باسكول؟ هي كيو بار ديال اي بالضبط ديال لا ميم ديال تي موان زين ديال ليطا بريسيدونت. هي هادي. دونك
اش غادي ندير هنايا elle dépend de quoi elle dépend ديال كيو بار ديال ليطا بريسيدونت. مزيان اشنو عندنا في كيو؟ خاصني بعدا نعرف اشنو كاين في كيو باش نستنتج كيو بار. اشنو كاين هنا في كيو؟ كاين فيها زيرو حيت انا شنو درت ميزه زيرو دونك فيها زيرو دونك كيو بار ديالها شنو فيها واحد دونك فوالا ها هي واحد. ابخي هادي شنو فيها؟ غادي نشوف ليطا بريسيدونت ها هي ليطا لا ميم باسكول. انا كنهضر على لا ميم باسكول. ها لا ميم باسكول فوالا لا ميم باسكول il dépend دونك هادي il dépend de l'état précédent Q هنا égal à 1 دونك شنو غيكون لو بار ديالها زيرو اكسيتيرا سي د لانفيرس اكسيتيرا سي د لانفيرس. بيان فوالا مزيان دونك لو بروميير خاصيتو دونك خاصني دابا الدوزيام شنو قلت لكم؟ خاصو سينيال دوغلوج. هذا سينيال دوغلوج هذا كيتفونكسيونا فاش؟ في واحد حيت هنا اش دونك يمتى هذا غيساوي واحد الا كان هذا كيساوي زيرو هذا غيطلع فيها واحد دونك هذا بحال الا قلت لنا هذا اللي فونكسيون في شنو؟ في الفرون ديسوندون ديال هذا في الفرون ديسوندون ديال هذا فوالا دونك الفرون ديسوندون حيت هو كيتفونكسيون في الزيرو دونك الفرون ديسوندون حيت الا كان هنا الزيرو غيطلع هنا واحد طلع هنا واحد غيخدم هذا الفرون ديسوندون فوالا. Voilà donc toujours l'état précédent fait à 0 donc le bar de l'état précédent. Mais après le dernier عاوتاني شنو بغيت هذا كيخدم بواحد دونك باش يطلع هنايا واحد خاصني هنايا زيرو دونك عاوتاني لو فرون ديسوندون ديال هاد البريسيدون واحد ها هو لو فرون ديسوندون ديالها ها فوالا هذا هو الفرون ديسوندون ديال السينيال ديالنا دونك فوالا دونك غادي نتيستي دابا واش فريمون هذا الكونتور كيكونتي ليا مناش من 0 حتى ل 7 دونك فوالا هنايا الزيرو شنو هنايا واحد زيرو زيرو دونك اش هذا الرقم هو واحد زيرو ان زيرو شنو هو جوج واحد واحد زيرو شنو هو ثلاثة زيرو زيرو ان هو كاتر ابخي واحد زيرو ان هي خمسة ابخي زيرو واحد واحد هذا ستة ابخي واحد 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 هذا سبعة ابخي شنو كاين زيرو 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 هذا زيرو ابخي واحد زيرو زيرو هذا هو واحد اكسيتيرا دونك زيرو واحد حتى سبعة عاوتاني سبعة زيرو واحد اكسيتيرا دونك كنتمنى بلي الامور راها واضحة وابسط من البسيط. دابا تعلمنا كيفاش غادي نغياليزيو لو كونتور الي ديال لا باسكول دي في لوكا ديال اسينكرو فرومونطون. ها هو نتوما اش غادي نخلي لكم ديروا لي دي كونتور لا ميم شوز الحاجه اللي حاجه وحده غتطير حاجه وحده شنو هي هذه اوليو باش تعطي لي كيو بار غادي تاخذوه من كيو هذا غيمشي لهنايا يا ابخي هذا راه يبقى لا ميم ولكن هذا منين غيجيب لو سينيال دو روج ما غاديش يجيبو في الفرون ديسون غيجيبهم في الفرومونطون. هادشي هو اللي غادي يتغير دابا في لوكا ديال دي كونتور اوليو باش انت دير هادي غادي دير هنايا غادي دير هادي فوالا هادي غياخدها من الفرومونطون ماشي من الفرون ديسوندون. هادشي اللي كاين فوالا هذا هو ان سول ديفيرونت اللي كاين بين الكونتور و دي كونتور او فريمون تيستيو واش فريمون غيدير لكم دي كونتور اي انه غيبدا من 7 حتى الزيرو ابخي عاوتاني عاود من 7 حتى الزيرو فوالا. دونك لو كيسيون كي سو بوز مانتنو واش الا بغيت عاوتاني الموديلو 5 الا بغيتو موديلو 5 انا بغيتو موديلو نقولو موديلو 6 كاع يلاه موديلو نقولو موديلو 6 اي انه غيمشي حتى ل5 اون فوا بغى افيشي لك 6 غيافيشي لك 0 دونك انت اش غادي دير غادي تشوف هاد 6 شنو هي كيفاش كتكتب دونك كتكتب واحد 0 دونك هذا هو كي 2 هذا هو كي 1 ابخي هذا هو كي 0 دونك الا بغينا انا هنا دابا بغيت نغياليزي واحد فين هو دونك نمسح هنايا بغيت ندير موديلو 6 يمشي لي حتى ل 6 ويحبس دونك اشنو غادي ندير هذا ان اكزومبل باش نزيدو باش تفهموا بلي لا ميم شوز غادي نزيد واحد لابورت اي توجور كنزيدو لابورت اي الا كان هنايا
ار كنزيدو لابورت اي. الا كان ار غبار، الا كان هنايا لو بار عين انه كيتفونكسيونا في الزيرو، اش غادي نزيد؟ غادي نزيد نون اي. اسمع، الا عندي ار كندير اي لابورت اي. الا عندي ار بار اي ان هذا كيتفونكسيونا في الزيرو، غادي ندير نون. عقلوا لي على هذا الشيء، غادي نديروه ان شاء الله، غادي نحتاجوه في التمرين اللي غادي يجي من بعد. فوالا سي بيان. دونك نمسح هنايا. فوالا مزيان. دونك انا بغيتو يوصل 6 ويرجع للزيرو، ما بغيتوش يوصل 7 ويرجع للزيرو. دونك 6 شنو هي؟ 6 اون بينا شنو هي؟ هي 1 1 0. دونك هذا هو كي 0 كي 1 et après كي 2. دونك اش غادي ناخذ؟ توجور ركزوا ليا في البلاصه فاش كاين 1 1. توجور ركزوا ليا في البلاصه فاش كاين 1 1. دونك اش غادي نزيد؟ غادي نزيد الريزيت. اش غادي نزيد ليها؟ هذا الريزيت، هذا الريزيت اشنو غادي نزيد ليها؟ فوالا. دونك الريزيت غنزيد ليها واحد لابورت اي، ها هي غادي تلصق مع الريزيت. مزيان. ولكن لي زونطري ديالها شنو هو؟ هو كي 2 كي 1. علاش؟ في ستان كيستيون ديال لوبتيميزاسيون نقدر ندير هذه كي بار، ولكن لا، من الاحسن ندير فقط واحد لابورت اي ديال جوج ديال لي زونطري. وهذا الشيء باش تفهموه ترجعوا دائما للفيديوهات السابقه. دونك هنا كي 2 ها هو كي 2 هاد السول اونطري ديالها هي كي 2. ابخي الدوزيام اونطري شنو هي؟ الدوزيام اونطري اللي هي كي 1. فوالا. دونك فوالا هذا دابا اشنو ولا سي ان كونتور اسينكرون خدام في الفخومونطون ديال لا باسكول دي موديلو 6، ماشي موديلو 7، ماشي موديلو 8، موديلو 6. مشى حتى ل 6 غادي يافيشي لك 5 بلاص ما يافيشي لك 6 يافيشي لك 0. دونك و لو كرونوغرام ديالو غيولي كالتالي، هو وصل 5 ولي باش يافيشي هنايا غيافيشي لك 0. انا خاصني يافيشي لك 0. دونك هذا ما غاديش يطلع، هذا ما غاديش يطلع، هذا غادي ينزل للزيرو. هذا كينزل للزيرو. فوالا. دونك نحاولوا نمسحوا هنايا باش نديرو لكم لو كرونوغرام ديال فوالا. تيبان مزيان. دونك اون فوا غيوصل ل5 اش غير خاص هنا افيشي ليا الزيرو. دونك كلشي كيرجع للزيرو. هادي اصلا غادي تكون في الزيرو حتى الفخوموطون. هادي اصلا يلا بغات تطلع لواحد غادي تبقى في الزيرو، وهادي غادي تنزل كانت في واحد غادي تنزل للزيرو. علاش؟ حيت انا درت ميزا زيرو. هذا غيافيشي ليا 0 0 0. ها هي 0 0 0. دونك ها هي 0 0 0 طلعت ليك. يا ابخي لو فخومونطون، واحد لو فخومونطون جديده غادي نشوف اشنو كاين في كي. دونك ديبون دو كي بار ديال ليطاب بريسيدون. كاين هنايا 0 دونك غادي يطلع لواحد. هاي ابخي لا ميم شوز، ابخي لا ميم شوز. فوالا. دونك بما ان هذا فاش خدام في الفخوم ديسوندون، دونك هنايا غادي يبقى توجور حتى لهنا وغادي يطلع. فوالا. ابخي هذا شنو غادي يدير؟ غادي يعتمد في الفرون ديسوندون. دونك ما كاينش دابا. دونك غادي نفيريفي. دونك وصل للزيرو. ها هي واحد ابخي جوج. ها هي جوج ابخي ثلاثة. ها شتوها؟ دونك شنو يدير؟ 0 1 2 3 4 5 بلاص ما افيشي 6 واش افيشي لك 0 1 2 3 عاوتاني 4 5 0 1 2 3 اكسيتيرا. دونك كنتمنى بلي الامور راها واضحه. وفوالا هادشي اللي كاين ما يتعلق بالكونتور دي كونتور بلا باسكول دي. فوالا. دونك الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نمشيو نديرو دي كونتور ولكن في لو فرون ديسوندون. غادي نمشيو لو فرون ديسوندون باش هكا غادي نكملوا ما يتعلق بالكونتور بلا باسكول دي. فوالا الاخوان، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.